أهلا بكم في مكتبة الزاوية الحمراء والمؤتمر العربي الثالث إبداع الطفولة اكتشاف ودعم المواهب المصرية. أرحب بالنجمة ملك هاني الضاحي، لازم أرحب بيها وجوائز. أهلا بالتحية دي يا أهلا ملك، وبرضه جايين من محافظة إسماعيل. أهلا بيك، اتفضل. بصوا ملك ضاحي نجمة، أنا اتعرفت عليها على السوشيال ميديا وهي نجمة، عشان لو صدفت وقابلتوها في أي مكان وحد قال دي بنتي، ده أنا اللي عملتها، ده أنا اللي صنعتها، ما تصدقوش. ملك مولودة نجمة، مجنونة زيي. على كده بتحصل بقى. أنا ملك ضاحي، عندي 10 سنين من محافظة الإسماعيلية. أنا حاصلة على العديد من الجوائز والمراكز الأولى في كل المسابقات بتيجي في محافظة الإسماعيلية. أنا باخد مركز أول في مركز محافظة، وبرضه أنا واخدة مركز أول على مصر والوطن العربي في لقاء الشعر. صعبة كبيرة أوي. بس أنا أقول لك نصيحة من بابا من جده، تسمعيها ما تسمعيهاش ماليش دعوة. أنت خرجتي فين في الوطن العربي؟ يعني سافرت فين في الوطن العربي علشان تقولي أنا حصلت على المركز الأول في الوطن العربي؟ الراجل ما يقول لك بتتكلم بصراحة صح؟ لازم يزعل. اتفضل. هي كانت مسابقة معمولة، يعني اللي هيكسب فيها يا ياخد الأول يا ياخد تاني يا ياخد تالت على مصر والوطن العربي. مين اللي كان عامل المسابقة؟ مهرجان الطفل الوطني. ده سألك ايه؟ سألك كده بقى عشان صراحتك جميلة ايه؟ هتسمعينا ايه؟ هقول قصيدة باللهجة الصعيدية بعنوان عبر رجال القناة للشاعر الشامل. عبروا رجال القناة، عبروا رجال القناة، والنصر للساهل والدمع الرمل سهل والغالية تستاهل. عبروا الرجال صايمين حالفين يمين النصر، وحياة صلاح الدين لا تصلي في العصر. هما اليهود مجانين، ملوش مكان غير مصر، اتظبطوا ظبطة تمام، والعزة كانت موت. طلعوا بس كلام واخدينها قلب بالصوت، وكل يوم حال وهواية في هواية. لما انتوا رجالة بنيتوا لبرلين، لما انتوا رجالة بنيتوا لبرلين. انت عارفة مين اللي اختار يوم 6 أكتوبر سنة 1973 الساعة 2 الظهر عشان نحارب؟ برافو الساعة 9. طيب الرئيس أنور السادات اختار اليوم، اختار السنة والشهر. هو قال للجيش، طبعا هو كان محدد السر الأول، أنا عايز سنة 73 شهر أكتوبر، وراح باعي الجواب ساعتها لقائد الجيش قال له اختار اليوم والساعة بشرط ان اليوم يكون من 1 ل6. متفقين كده؟ هو بعد الجواب لقائد الجيش ساعتها قال له اختار من 1 ل6. قائد الجيش فتح الجواب وفتح بروتوكولات الحرب، لقى ان اختيار الشهر هو اللي مخول به قائد الجيش. اختيار اليوم والساعة مخول به رئيس الأركان. قال الحمد لله عدت من تحت ايدي، وراح قبل الجواب تاني ووضع عليه يوجه لرئيس الأركان. كان مين رئيس الأركان ساعتها؟ حد فاكر؟ طيب مذاكره واعرف. فتح الجواب لقى بيتقال له اختار من 1 ل6، وهو قاعد فتح النتيجة الإجمالية لقى
ان يوم 6 يوم ايه؟ كان يوم ايه؟ يوم سبت. ويوم 6 اكتوبر سنة 1973 يوم السبت عيد الغفران عند اليهود. يعني اخواننا البعدة هيناموا يوم السبت 6 اكتوبر، هيصحوا امتى؟ لا، الحد اجازة، هيصحوا يوم الاثنين، فمش هيقدروا يعملوا حاجة، فراح مختار يوم السبت 6 اكتوبر الساعة 2 الظهر، وقفل الجواب وبعته لرئيس الجيش، قائد الجيش، وقائد الجيش راح بعته للرئيس السادات. الرئيس السادات يا مملوكة لما فتح الجواب راح بيكلم قائد الجيش، قال له انا بقول لك اختار يوم من 1 ل6، مش تختار يوم 6. مين اللي اختار يوم 6؟ فقائد الجيش ساعتها زعل وقال له والله يا ريس مش انا، ده الفريق الجمصي رئيس الاركان، قال له ابعت لي الاستاذ الجمصي. السادات كان لذيذ قوي. المهم تاني يوم الفريق الجمصي راح خبط على الباب، مين اللي بره؟ الجمصي. اتفضل، انت ليه اخترت من 1 ل6 يوم 6 وليه اخترت الساعه 2 الظهر؟ كان الجمصي ساعتها واخد معاه النتيجه الاجماليه وقال له يا ريس لو حاربنا يوم السبت مش هيلحقوا يعملوا تعبئه غير يوم الاثنين الصبح، لان في عيد الغفران بقى اخواننا البعده بيشربوا ويعبدوا، فعقبال ما هيصحوا هنكون احنا عدينا. طب اخترت ليه الساعه 2 الظهر؟ قال له يا ريس حضرتك عارف في قوانين الحرب الناس بتحارب، لا الساعه 6 الصبح، لا الساعه 12 بالليل، بالبلد كده يا اما في اول ضوء عشان ناخد النهار كله، يا اما في الليل علشان نحارب ليلي، ودي خطط في الحرب. فانا اخترت الساعه 2 الظهر في عز الحرب في رمضان والناس صايمه عشان ما حدش هيتوقع الميعاد ده. طب يا مملوكة الحرب ليه اتأخرت 5 دقايق بقى؟ علشان كانت خطة الحرب إن لما المراكب هتعدي المدفعية هتضرب على مسافة 15 كيلو الناحية الثانية. يا خبر أبيض، طبعا أنا كنت ضابط مدفعية وعارف إن أنا هرص مدافع بدون خط قناة السويس الناحية واضرب على مسافة 15 كيلو لحد المراكب ما تعدي والدبابات تعدي والجنود بتوعنا يروحوا الناحيه الثانيه. انا عملت ستار الناحيه الثانيه على مسافه 15 كيلو. فلما عرضوا الخطه على قائد القوات الجويه اللي كان مين ساعتها؟ الرئيس محمد حسني مبارك، دي مكتوبه للكل. فاستأذن قال له طب يا ريس لو الطيارات عدت مع المدافع وهي بتضرب، المدافع هتضرب في الطيارات، فعشان الطيارات تعدي ال 15 كيلو دول الاول انا محتاج 5 دقايق. اديني 5 دقايق بس اعدي وبعدين تبدا المدافع تضرب وبعدين الجنود يبداوا يعدوا. حلوه الحكايه دي؟ انت مش فاكر صح؟ اول مره اسمع عليها. صح كده الملك واحد. هتسمعيني ايه تاني؟ هقول اخر وسائل ورد الشرع بالله. اتفضل. لما تحس براحه بتجري جوا عقلك، شامم ريحه الجنه، خلاص ما بقتش بعيده. نور الدنيا بيصغر يصغر قدام نورك. افرح واللي ولادك تفرح. انت شهيد بتكره وعيش، انت الوارث جنة والجود. ريحتك مسكو كله وعنبر. انت قاعد على باب جنة شايل علم مالك الدكتور. خد بايدك اشهد ان لا ممكن بعد الموت الاول. اقتلوا مصر
جنودا شهد الله خير جنود لن تتقرر يهتف عبثا هذا القائل ضد العسكر يهتف قلبي مصر ستبقى وانت ستخسر تحيا مصر تحيا مصر تحيا. ملك ضحي بتفكرني بأم كلثوم لما جت في احدى الحفلات ولقيت المايك تعبان شويه وصوتها اقوى من المايك بعدت شويه عن المايك. برافو عليك انت نجمه. يعني مملوكه بتستخدم صدى الصوت عشان تظهر لنا ابداعها. برافو انا مبسوط جدا بيك. في مشهد بنشوفه كتير قوي في افلام حروب 6 اكتوبر اللي هو تحطيم خط برليف بالمياه. حد عارف اسم الراجل الطيب الجميل اللي اخترع لنا مضخات الميه دي؟ مش قوي. الراجل ده ما ظهرش غير من 4 سنين بس رحمه الله عليه. بس موقف التجمع الخامس فيه نفق وانا رايح الغاز مكتوب عليه اسم الراجل ده بصوته بشكل محترم جدا يليق بيه. الرئيس السادات لما جاب قيادات الجيش الكبار قوي اللواءات والفرق والعمداء وقال لهم يا مملوكه عايزين نشوف حل بقى في خط برليف دوت هنعدي ازاي؟ طب احنا الجنود بتوعنا عدوا الناحيه الثانيه هيطلعوا ال 80 متر دول ازاي علشان يروحوا الناحيه الثانيه؟ اللي قالوا نضربوا بالمدفعيه واللي قال نضرب بالطيارات. فلما الرئيس السادات زهق من القيادات الكبار جدا راح عامل حاجه حلوه قوي. قال لهم بصوا بقى هاتوا الظباط الصغنطاطين اللي لسه متخرجين من الكليات. دايما الشباب والاطفال عندهم افكار خارج الصندوق. فجاب الظباط الصغنطاطين اللي لسه متخرجين من الكليات الحربيه وقال لهم اللي هيفتح بقه باي معلومه خارج القاعه دي هياخد اعدام. انتوا قاعدين مع الرئيس السادات وعندنا مشكله وعايزين لها حل. نعمل ايه ونقف ازاي ونحطم ال 80 متر تراكتور بطول 3 محافظات. طلع ضبط صغير كده قال له على فكره انا بابا كان شغال في السد العالي زمان ولما جم يبنوا السد العالي كانوا بيجيبوا خراطيم الميه يحطوها في ظهر النيل بمواتير ونرش في التراب والتراب كان بيقع. وكلنا عارفين القصه دي. لو انا ماسك الخرطوم بتاعي في الشارع برش وقربت الخرطوم شويه من التراب هيعمل حفره. فقال له تعالى يا حبيبي انت اسمك ايه؟ مش هقول لكم اسمه دلوقتي هقول لكم اسمه في الاخر. قال له انا اسمي كذا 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 كذا. قال له تعالى انت من النهارده بتاعي تتشقلب وتتقلب وتخترع لنا القصه دي. وراح يسفروا المانيا علشان يجيب مواتير بقوه ضغط كبيره جدا وخراطيم بطريقه معينه علشان نبدا نوقع خط برليف. بس الفكره كلها الضابط ده لما سافر على انه عامل عادي غلبان عشان يروح المانيا يشتغل في مصنع ويدرس القصه كلها. واول ما درس القصه كلها بعد طبعا جواب الطرق المخابراتيه بتاعتنا للرئيس السادات وقال له انا لقيت المواتير ولقيت الخراطيم والقصه 1 2 3 في المكان الفلاني. الرئيس السادات راح واخد الخطه دي كلها وموديها لوزير مين؟ وزير مين؟ الايه؟ انت خايفه ليه من الرئيس؟ وزير الرئيس عفوا. على الرغم ان الخطه كان المفروض تروح لمين؟ لوزير الدفاع. الخطه راحت لوزير الري، وزير الري راح منزل مناقصه كامله. السد العالي محتاج طرمبات روسيه او المانيه بالمواصفات 1 2 3 4 والتسليم هيكون فين؟ في اسوان. الطرمبات جت من المصنع الالماني لان في الوقت دوت احنا كنا عاملين مشاكل مع روسيا وكنا طاردين الخبراء الروس. المضخات والخراطيم راحت السد العالي واتركبت في السد العالي. وبعد 2 3 تم الاعلان ان المواتير بها عيب ولا بد ان تروح القاهره علشان ترجع تاني المانيا. المواتير وهي جايه القاهره عدت على مين؟ على الاسماعيليه والخطه بدات تتنفذ. والظابط ده كان لازم اول صغنن لسه متخرج اسمه زكي باقي. يا ريت ما ننساش الاسم دوت لان ده لازم يتذكر في تاريخ اولادنا
الفريق زي باقي، واي حد بيروح التجمع هيلاقي نفع الفريق زي باقي. طبعا احنا كنا خايفين عليه ملوكه وحافظنا عليه لحد بس 4-5 سنين، طلع في الاعلام 2-3 وتوفاه الله من 2 والحمد لله ان انا اتشرفت وعملت لقاء معاه حتى لو 5 دقايق بس بيتذكر في تاريخي وتاريخ شبكه عالم مصر. اسمه ايه؟ زكي باقي. الفريق زكي باقي صاحب اختراع خواتيم الميه لتحطيم خط وردي. حلو الحكايه؟ زي ما كده. عفوا بقى بيساعد كويس انا بعد كده زي ما بكون ضيف في اي مكان بحب اسقف قوي. بس سمعيني انا حاجه بقى. النبي سقف الراجل الطيب ده. هقول قصيدة نفس القصائد للشاعر عبد الله. لما يبقى في حد في أول الميلاد يسألوه نفسك في إيه؟ يقول لهم نفس القصائد. أيوة كان باين عليه، أيوة كان باين عليه نفسه يخدم مصر يدينا بروح. كان يلم على صحابه وأوام يروح بعد ما بياخدوا العيدية يشتري له بندقية يسحبوا على الأرض يعني يحارب يكبر الأولاد وتكبر في القضية ويسألوه نفسك في إيه؟ يقول لهم نفس القصائد. يخطبوه من إيده ويسلم عليه. مصر لو عايزة توكل، مصر لو عايزة توكل، شوف بقالي سنين بوكل فيه وربي روح أنا استودعت ربي. ليك ولإخواتك مثلا روح يا واد، روح يا واد الله يعينك، روح يا واد وارجع بطل. الولد كان متوقع إنه زي ما يروح هيرجع، وإن لو هيموت هيبقى اللي قتلوا من الأجانب من الصهاينة. عمره ما كان متوقع تيجي بدرجة كده خاينة، واللي أصعب من الأجانب الزيارة في كل ده. هما ما سموش عليه، هما ما سموش عليه. مصر وقفت ليه تسمي، قال لها يا مصر قومي ارسلي على بدمي، احضني المرة الأخيرة موتي ولا تبقي أسيرة. احضنيني أوي يا أمي، احضنيني كأني عيل. وعمره ما كان متخيل إن ناس تفرح بموته بس صوت وهو بيقول الشهادة. هو ده اللي اتمنى يحصل حلم من ساعة الولادة. يا بلادي ما دام هموت يبقى مطلق، يا بلادي ما دام هموت يبقى مطلق، يا بلادي ما تزعليش من مشاكلك، روحي شكلك واسعة طاهرة شايفة بكرة. هبقى ذكرى وانتي فاكرة، هبقى سيرة وتفضلي مصر الكبيرة، هبقى صورة بالشريطة وتفضلي مصر البسيطة اللي بتودع ولادها زفة في كل الشوارع ولها الفعل مرابط. واسألوا ابنه اللي طالع نفسك في ايه هيقول لكم نفسه ابقى زوجة. شكرا. ملوكة انت راضية عن اليوم النهارده؟ مبسوطة يعني؟ بس انا شايف الناس كلها مبسوطين فانا عايز اعرف شعورك انت مبسوطة معانا؟ هتنوريها في اخر المهرجان. شايفة كبيرة معانا.